السلام عليكم خياتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا الحمد لله راني في نعمه. ان شاء الله تلقاكم هذه la nouvelle vidéo بالصحة والهنا. ان شاء الله تكون كامل اموركم هانيه، ان شاء الله تكون لاباس عليكم، ان شاء الله ولادكم يكونوا ملاح، ماليكم، اهليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. بديتكم هذه la vidéo بهذه الخضوره. ان شاء الله ربي يفتح عليكم بيبان الخير، وان شاء الله تكون حياتكم كامل خضرة وتكونوا هانين وفرحانين. الحمد لله يا ربي. كيف حالكم؟ ديما نسقسيكم وما ننساش، ونبغي ديما نذكر خياتي كيف حالكم، كيف حال علاقتكم بالله. انا في ايام مباركة، ايام رمضان، الواحد لازم يجاهد نفسه قد ما يقدر، يغتنم الاوقات، يغتنم الثواني والدقائق والسوايع، ويغتنم اوقات الفراغ في عباده الله، في قراءة القران. الاجر فيها مضاعف، ما تغفلوش وما تنساوش رواحكم. ديما ديروا في راسكم باللي هذه الفرصة تجيكم مرة في العام. هذا رمضان يجي كالضيف الكريم، ضيف ويروح، ضيف سريع، ضيف سريع. ما تقوليش شهر بزاف، دوكا غمضي عينيك، حلي عينيك، تصيبي الوقت فات. وساعدوا اللي عرف قيمته، وساعد اللي اعطاله حقه، وساعد اللي قدر انه يلم فيه بزاف الاجر. ان شاء الله يا ربي نكونوا من الصائمين القائمين، اللي قدرنا نكونوا قد هذا. ان شاء الله نكونوا قدرنا قيمة هذا الشهر. البنات اليوم في هذه الفيديو راني حنوري لكم ملابس تاع العيد، حوايج تاع العيد تاعي وتاع الابن تاعي. بغيت نشاركهم معكم واعطوني رايكم في التعليقات وشوفوا الذوق تاع خيتكم. كيما هذه la robe شريتها، هذه باينة تاع نهار العيد، ان شاء الله لا كتب ربي وكنا من الحيين نلبسها نهار العيد. كيما راكم تشوفوا فيها la couleur تاعها rose، جاية من الفوق شغل croisé، وجاية لنا في يديها في هذوك الجليلات هكايا، وجاية مستفه في الوسط، جاية مستفه وجاية طويلة حتى لتحت، جاية طويلة حتى لتحت كما راكم تشوفوا فيها. انا عجبني هذا style لهنا، les manches تاعها مش طوال، trois quarts، ما مش طوال بزاف. وانا ياك شغل في صبيحة العيد، في صبيحة العيد انا ندير خمار على هكا. نبغي تكون الحاجة شوية اللي نشريها تكون طويلة، ما تكونش تكون هكا تاع حاجة محترمه، parce que كما نعرفوا بلي صبيحة العيد يجوا الاقارب، يجوا الزيارات، خاصة مع الصباح، تكون هذيك فترة للرجال. الرجال هما اللي يجوا يعيدوا للاهل تاعنا لمالينا، الاولوية تكون لهم في الصباح وبعد النساء مع العشية. على هكا نبغي ندير خمار هكا باه الانسان ما يتحرجش وتكون عليه سهلة انه يتلقى بالاقارب تاعو. ولا هنايا هذه اللبسه تاع الخرجه، كنت شريت حجاب في الفاغ شريتو، ثانيك حجاب عادي بسيط، عادي، حجاب عادي كيما حجاباتكم عاديين. بغيت نشاركو معكم، وبالك راكم شايفين هذا style اصلا راه منتشر بزاف. كما راكم تشوفوا فيه ثان جاي مستف في الوسط، فيه تستيفات، وفي يديه مقبوض ثم بلاستيك. وانايا خيرت ندلو هذا الخمار porte-châle، جاي deux couleurs، الشال فيه ال couleur ال vert وفيه شوية rose. قولوا لي البنات في التعليقات اذا ال couleur تاع الشال هذاك هو ولا نسي نديرلو شال في ال noir. ولا هنا جبتكم الحوايج تاع وليدي. كانت ثان salopette شريتها salopette عادية simple. انا نبغي الذوق ال simple العادي، ما فيهش تغنجيق بزاف، حاجة بسيطة للعيد. اصلا احنا الجو تاع العيد ماناش عارفينه اذا تاع صيف ولا اذا تاع شتا. الاجواء راهي شوية ماهيش مستقره، ها هي جات النو، ها هو جات السخانه وماناش عارفين. عجبتني هذه salopette كما راكم تشوفوها، فيها الجياب، même القطيفه تاعها هايلة. من تحت راهي هكا طبقه، هي كشغل هكا الصنعة تاعها جاية مثنيه، وكما قلت لكم فيها جياب. فيها قفالي باه تسهل لي في اللبسه تاعها. ولهنا كانت تحتها chemisier هكا جاية à carreaux، فيها couleur جات معاها، ماشي انايا نسقتهم، جات معاها. فيها هذاك ال marron تاع نفس تاع ال salopette، وهذو les couleurs ال vert كما نعرفوا كامل يتكاساو مع ال marron. في الحقيقة عجبتني، جاتني حاجة هكا style خفيف وتليق بطفل تاع عمره تاع عام ونص، كشغل ما يليقلوش حاجة تعيه، حاجة خفيفة. وكنت زدت هذه جاكيطه، ما عرفتش اذا، المهم انا عجبتني شريتها، ما عرفتش اذا كانت تاع تلبس ولا ما تلبس، ما نكذبش عليكم البنات. في الحقيقة الجو راه يدور، لا جات شميسه اللهم بارك راح يلبس هذيك الصالوبات وحدها. اذا جات الشتيوه كان المهم راه عنده الاحتياط، كما يقول لك الواحد يدير احتياطاته. شوفوا مقطنه من الداخل، وفيها جياب. عجبتني في الحقيقة ما شاء الله، وجاية تدفي وتبالك يلبسها كما يقولوا السنة والعام الجاي، كما يقول لك الذري دائما الانسان يكبر له باه ينال حوايجو، باه ينال الحوايج تاعو يفرح فيهم. وفيها ثم جراره مع قفالي في نفس الوقت. اليوم البنات راني خرجتكم من الكوزينة، ما كان لا كوزينه لا طبخ لا والو. اللي وصلت لهنايا دير لي j'aime، تعليق، اشتراك في القناة، parce que نشوف المشاهدات راهي كاينه، لكن الاشتراكات راهي قليله. اشتركي في القناة باش يوصلك كل جديد. ولهنا في هذه la vidéo اللي وصلت لهنايا جبت لكم محلول توجدي بيه روحك للعيد، ماشي نوجد روحنا، وجدي روحك، بديت توجدي روحك يا مدام من دروك للعيد، ما بقاش بزاف. كما كنت شاركتكم الملابس، قلت عندي هذه انا درتها في الحقيقة، جربته هذا المحلول ايزوميدين. هذا محلول خارجي، ديريه على الوجه تاعك اللي عندها شغل الوجه تاعها فيه شوائب. هذا منظف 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 للوجه، ينظفو من الشوائب، من les points noirs. اللي عندها الحب في وجهها ثان كي ديروا له يروح. وثانيك ماهوش غالي بزاف، même pas 11000 وانتيا قضيتي كما يقولك، وانتيا قضيتي صوالحك وصفيتي وجهك. الوقت اللي ديريه فيه ديريه مع الليل، مع جوايه المغرب ولا المغرب كتكوني قاعدة ديريه لوجهك، راح تحسي بواحد الاحساس هكا تاع شوية تاع حريق خفيف، بصح عادي خفيف. ما انا بالنسبة ليا، بالنسبة للبشره تاعي انايا ما نقدرش نقول اي وحده اذا بشرتها حساسة ولا بشرتها مش حساسة، لكن بالنسبة ليا انا بشرتي بشره جافة. كي نديرو على وجهي نحس بحريق خفيف، ماشي هذاك الحريق تاع اللي ما تحمليش ولا تاع اللي كشغلتي تخافي على البشرة تاعك. المهم انا راني جربته، وفي الحقيقة كانت واحد الفترة فاتت عليا كان فيا كما يقولوا كان فيا حب في وجهي، وما كنتش عارفه ما الاسباب تاعو، سواء اكل ولا حاله نفسية. لكن في الحقيقة جربت هذا الايزوميدين، جربته شريته من la pharmacie وجربته، وكنت نديره كل مرة مع الليل. في الحقيقة والله ما جربته بزاف، ما درتوش مرات بزاف، يعطي النتيجة بسرعة، même pas 4 خطرات 5 خطرات remarquيت بلي الوجه تاعي بدا يصفى وبدا يتنقى، الا اني انا ما داومش بزاف. نتيا كما قلت لك النتيجة تاعو فعاله وسريعة، ماشي زعما اللي ديري 20 خطره ولا وانتي تقارعي تقارعي تقارعي، لا في الحقيقة 5 خطرات 4 خطرات remarquيت بلي هذاك الحب بدا يروح، بدا ينقص، وجهي بدا يصفى، هذوك les points noirs بداو ينقصوا remarquيت. وثاني الثمن تاعو، الحاجة اللي عجبتني انه الثمن تاعو في متناول الجميع، même pas وقيله حتى 20000 ولا 13000، في متناول الجميع. ما كاش تقول ما نقدرش نديرو ولا ما نقدرش نستعملو ولا ما نقدرش نشريه، عادي وساهل ماهل. ديري في يدك في قطنه وفوتي على وجهك وراح يتنقع لك، ما تقولي ما تخلطي ما والو. حنا على بالي بلي كامل نعجزوا على هذوك الوصفات اللي تخلطي وكاع، هذا راه واجد ساهل. هكا خرجي من هذيك الكوزينة شوية، نحي ليك الغمة وتهلاي في روحك، تهلاي في لبستك، تهلاي في حوايجك، وجدي شوية اللي ماشي للعيد، شوية مكياج، تهلاي في الجسم تاعك وتهلاي في وجهك. نتلاقاو في فيديو اخر.